رئيس هذه الحفلة المؤقر، الأساتذة الأجلاء والضيوف الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أقدم إلى حضراتكم المحترمين الأنشودة لمعهد الإسلام العربي لعموم الهند، أرجو أن تصغوا إليها بحسن الاستماع. المعهد العربي مدرسة لنا لإشاعة العربي دوما يشغل. المعهد العربي مدرسة لنا لإشاعة العربي دوما يشغل. منهاجه الدرسي ممتاز له عن كل نهج في مدارس يحصل. ونقاشه فنصوصه من درسه في فصله تفسير آي يسأل. سنن النبي أضافها لشروحها، قد خصت الأوقات فيها تحلل. المعهد العربي مدرسة لنا لإشاعة العربي دوما يشغل. منهاجه الدرسي ممتاز له عن كل نهج في مدارس يحصل. وهناك تعليم الخطابة دأبه، في درسه التمثيل أيضا يشمل. إقدامه العربي ينمي ذوق من يأتي إليه مرة أو يقبل. يطلي لسان الطالبين بصبغه، وبه البيان عذوبة يتسلسل. يطلي لسان الطالبين بصبغه، وبه البيان عذوبة يتسلسل. المعهد العربي مدرسة لنا لإشاعة العربي دوما يشغل. تجدي هنالك بيئة عربية، كل الذي يأتي إليه يجعل. لتزيد بيئته هناك فصاحة، فمن البداية بالغرامة يعمل. لا توجد الأمثال في أوساطه، بمثيله في الكون دهر يبخل. لا توجد الأمثال في أوساطه، بمثيله في الكون دهر يبخل. المعهد العربي مدرسة لنا لإشاعة العربي دوما يشغل. وهناك في دوراته أقلامهم بالعلم والتثقيف حقا تصقل. في حصنه حوض العلوم وعينها، للطامئ العربي هذا منهل. ينمو لسان الضاد من أغواره، فالكل من فج عميق يرحل. ينمو
لسان الضاد من أغواره فالكل من فج عميق يرحل. المعهد العربي مدرسة لنا لإشاعة العربي دوما يشغل. منهاجه الدرسي ممتاز له عن كل نهج في مدارس يحصل. لا ريب حماد أديب بارع من ذوقه العربي كل ينهل. رباه للتعليم شرف والده بالكد ألفاظ النبوة ينقل. وهنا أسامة مشرف لشؤونه حظا وفيرا من جهود يبذل. بربيز قد كتب النشيد لمعهده هو منبع صاف لمن هو يجهل. المعهد العربي مدرسة لنا لإشاعة العربي دوما يشغل. منهاجه الدرسي ممتاز له عن كل نهج في مدارس يحصل. السلام عليكم.